سئل الإمام أحمد رحمه الله قيل له: يا إمام، ما تقول في أقوام إذا أقبل عليهم رمضان تعبدوا، فإذا انصرف عنهم رمضان عادوا إلى ما كانوا عليه؟ قال: أعوذ بالله، هؤلاء عباد رمضان وليسوا عبادا لرب رمضان، بمعنى أن التعظيم عندهم هو لرمضان، الخوف والإجلال هو فقط لرمضان، فإذا خرج رمضان عادوا إلى ما كانوا عليه. هؤلاء عباد رمضان وليسوا عبادا لرب رمضان. إن الصوم أيها المسلمون شرع لأجل أن نحفظ أثناء الصيام ألسنتنا وأن نستمر على ذلك حتى بعد رمضان. شرع رمضان حتى نتعود على صلاة الوتر في كل ليلة لنستمر على ذلك بعد رمضان. شرع رمضان لنجالس القرآن ونتلو من آيات ربنا حتى نستمر على ذلك حتى بعد رمضان. شرع رمضان وحثنا النبي صلى الله عليه وسلم فيه على الصدقة والبذل حتى نستمر على ذلك حتى بعد رمضان. أما أن يكون المرء على عبادة وطاعة فقط في رمضان ثم لا يؤثر فيه ذلك بعده، فهذا لا ينبغي أن يكون عليه المسلم. لما ذكر الله جل وعلا العبادة قال سبحانه وتعالى لنبينا صلى الله عليه وسلم: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، بمعنى إذا فرغت من عبادة فادخل في عبادة أخرى، وإلى ربك ارغب في طلب الرحمة والمغفرة والتجاوز والقبول والبر والإحسان، وإلى ربك فارغب.